باع ياسر، ما يصير مثل ذيك المرة، مو قلتوا أحد أمين بس طلع شرطي، إلا شوية وأروح بيها. لا عيني، هالمرة كل شي تمام، المشتري أجنبي، انت اللي عليك بس تحمين البضاعة لحد ما تسلميها، وهو راح يهتم بالبيع. لعد أشوف البضاعة. كلها فضة. هاي قطعة أثرية كلش قديمة. وهاي هم بعد نفس الشيء. وهذا فرعون. واو، يا متحف بكتو منه ها ياسر؟ لا تدخلين روحك بشي ما يخصك. تمام، المهم ولزمي هاي اللي اتفقنا عليه، وها صدق إذا وقعت بيد الشرطة لا تعرفيني ولا أعرفك، تمام؟ تمام. Çıksam onu benim düşüne, alsam Safiye'mi dilime. Çıksam onu benim düzüne, alsam Safiye'mi dilime. Safiyem kınalar yakmış on parmağın birine. Safiyem kınalar yakmış on parmağın birine. Ar gelir Osman'a da ar gelir, Safiye'me dar yola dar gelir. Ar gelir Osman'a da ar gelir, Safiye'me dar yola dar gelir. الله يلعن هالحظ، هسه وقتها تعطلين. اوف، شنو هاي؟ اوف، شو اسوي هسه اني؟ بقيت بالشارع. Ar gelir Osman'a da ar gelir, Safiye'me kar yola dar gelir. Ar gelir Osman'a da ar. ويلي هالرجال الحلوات، اقصد هاي البنية خطيه، ناخذها ويانا بالسيارة؟ اكيد ناخذها بابا. لا تخربط خيري، ليش ناخذ بنات العالم ويانا؟ لك بلكي يصير بيها شي البنية لا سامح الله. اي طبعا، لا سامح الله. انت بس تشيل هاي البنية بالكرفان، والله وبالله اطلع عيونك نعمان. هاي انسانيه صفيه. خير، خربانة ناخذها؟ ايه خربت، اشكرك هواي، لو ما انتم ما كنت اعرف شو راح اسوي. ولو عيني، هذا واجبنا الانساني، احنا ما نقصر ان شاء الله. مبين عليك وحدك. اي. واحنا كنا رايحين على البحر، ايش قد حلو نسبح سويه، مو هيك؟ الله عليك بابا نعمان، ايش قد كلامك راقي. نعمان، نعمان، الكرفان يا دوب مكفينا احنا نعماني، ماكو مكان للست بالكرفان. ليش ما عندنا مكان؟ اذا اضطرينا كلش كلش خلي تنام يمي. انت شو تقول؟ ترى موتك ها؟ شنو يعني تنام يمك؟ صدقوني كلش اتمنى اجي وياكم على البحر، بس مع الاسف اني رايحة عندي شغل. ايش قد مو زين، ايش قد مو زين. الهوى كلش طيب على البحر ما شاء الله، مو رجل حلقوم، يا ريت لو تجين ويانا. شنو حلقوم خيري؟ شنو حلقوم؟ شبيك حياتي؟ اقصد الجو. باع ترى اكفخك ها. تفضلي مدام، تفضلي. يلا شكراً. تعالي تعالي. انت تقعد لي قدام.